هاي الطيرة، هاي طارت بذيلها. راحت، صار لها 6 ساعات ونص طايرة، بس يمكن اليوم ابترها. راحت. احلى شي بيها المطلع مالها فوق 20 دقيقة. راحت. وهاي الحمر دمرونا اهل الحمر. هاي جوقة، وهذيك جوقة، وهذيك هم جوقة، وهاي هم جوقة، يعني محاصر من جميع الجهات بالحمر. دمرونا بصوافيرهم وفراراتهم. يعني مع احتراماتي لهواة الحمام البغدادي، هم ما نريد نقلل من احترامهم، خاف يسمعونا ويزعلون. راحت على المطلع. ان شاء الله من تجي هم راح اصورها.